3 اصوات لو سمعتها ففي الاغلب دي هتكون نهايتك الجزء ال 12. نبدا برقم 3 وهو انك لو كنت ماشي في الغابه او في الصحراء وسمعت الصوت ده، فللاسف انت كده انتهيت حرفيا، وده لان الصوت ده هو صوت الضبع الافريقي، وعشان انت سمعت صوته فمعنى كده انه شم ريحتك وجاي يهاجمك. ننتقل لرقم 2 وهو انك لو كنت في غواصه وسمعت صوت الانذار ده، فانت كده قدامك كام ثانيه قبل ما الغواصه تنفجر. وقبل ما ننتقل لرقم 1 ما تنساش تقول لي لو الفيديو ده عجبك عشان اعمل جزء جديد. ننتقل لرقم 1 وهو انك لو كنت في الغابه وسمعت الصوت ده، فيؤسفني ان اقول لك ان ده صوت النمر المرقط وهو حاليا بيستعد انه يهجم عليك.